السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم قناة طريق النجاح مع منى ديزاد. اليوم جبت لكم، نحتاجوا اليوم قماش تاع les stores. كاين الوان مختلفة، موديلات بزاف، كاين les modèles. يتباع 40,000 هذا عندنا. نعمل به زوج غطاء تاع سنيوة كبار تاع مترا مترا، parce que فيه 1 mètre 50، مترا ونص في العرض. alors ندير زوج تاع مترا على مترا وندير واحد 50 على 50، فهمتوني؟ ندير ثلاثة. تحبوا ديروا بهذا ال soutège، هذا شريتو 35,000 على ما أظن، فيه 10 مترات. هذا شريتو 9000 المترا. وهادو ما شويشة، هادو شريتها 1500 normalement. voilà، دركا واش نديرو؟ نروحو نفتحو قماش تاعنا ونبداو الخدمة. يلا بسم الله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كاين حاجة ربي، حاجة الأولى ندعو قبل ربي يستر بلادنا، أمة مسلمة، ربي يستر بلادنا الجزائر الحبيبة، يا ربي استرها اليوم يا ربي مع داك الريح يا ربي هكذا. يلا نبداو. دركا نحتاجو مربع فيه مترا على مترا، فيه 100 سنتيمتر، مترا على مترا، يعني un carré، مربع هكذا. واش نديرو؟ نروحو، بالك تلف لكم وين جهة الخشينة اللي خارجة les fleurs خارجين، وهذيك الحنينة جهة اللي خارجة les fleurs، هذيك هي وجهها، فهمتوني؟ voilà كيفاه نديرو. شوفوا، نطويو 1 centimètre. شوفوا قبل، شوفوا bien، دقيقة نسقم الاخر. voilà، نروحو نطويو 1 سنتيمتر الجهة الفوقانية في العرض، وفي الطول نزيدو 1 سنتيمتر. نجيبو هذيك الشوشة تاعنا نحطوها في الوسط هاي ليك، ونطوي عليها 1 سنتيمتر. شوفوا مليح، تحطيها في الواحد وتطوي عليها. يلا نروحو الماشينة نوري لكم كيف نخيطوها. voilà، ان شاء الله هذا مشروع الله يبارك ناجح ما شاء الله، يمشي على مدار السنة، surtout في المناسبات كيما رمضان، عيد صغير، عيد كبير، فهمتوا؟ يلا نروحو الماشينة مع بعض، بسم الله. واش نديرو؟ حاجة الاولى نعاود نوري لكم، نطويو 1 centimètre جهة تاع العرض وجهة تاع الطول 1 سنتيمتر. قبل ما نطوي 1 سنتيمتر تاع الطول نحطو هذاك الخيط تاع الشوشة، voilà، نحطوه ونثبتوه. les bon المبتدئات جيبو خيطو البرا وخيطوه قبل، شدوه باش تروحو تخيطوه في الماشينة يا اخي، باش ما يهرب لكمش. واش ديرو؟ تروحو تخيطوه، تروحو بالخياطة هكذا، تروحو تولو، voilà، تشدوه مليح. دركا نروحو نجيبو هذاك ال soutège اللي فيه 1 سنتيمتر نحطوه. تحبو العريض تشرو العريض، هذا شريتو 9000 المتر، ما شريتش في الجملة. بصح نتوما كي تحبوا ديروا زعما كي ديروا اشرو كيما انا. دوك كيما انايا دوك نوريه الحوانت، كاين زوج حوانت نخدم معاهم، اذا عجبهم نخدم، بعد نقول لكم شحال نبيعهم انا وشحال يبيعهم والحانوت ما فنخدمهم، خدمتهم العام اللي فات. voilà، دركا نروحو نخيطو هكذا direct كوما تطويل الوسمو. المبتدئات نعاود نولي ليكم، جيبوا خيطو البرا، شدو كامل هذاك le carré المربع كاع، شدوه شدوه باش ما يهرب لكمش، خاطش يهرب هاد القماش، attention. وبعد ديري فوق ال soutège وجوزي عليه الماشينه كامل. وتحبوا ديروا surjet احسن، ديروا كاع surjet ومن بعد جيبوا ال soutège ديروه من الفوق وخيطوه، يعني كي ديروا ال soutège يجيكم خير ما خير. voilà، وتبداو تخيطوا هكذا direct. bon نخيطو حتى كي نوصلو لل coin باش نوريكم كيفاش ديروا في ال coin. كيما قلت لكم كي تشرو بالجملة يجيكم رخيص، وهذاك ال soutège ومع الشوشات كي تشروهم يجيكم رخيص ان شاء الله، يجيكم رخيص وبالتوفيق لينا جميعا. دركا واش ديروا؟ شوفوا دوك نروحو دقيقة لل coin. voilà كي نوصلوا لل coin كيفاش نديرو؟ نطوي 1 سنتيمتر ونحطو قبل هذيك الشوشه قبل نخيطوها. voilà نحطو هذيك، voilà. تحطي فوقها قبل هذاك ال soutège، تروحي تجوزي عليها وتعاودي تولي point d'arrêt. voilà، تشدوها مليح. دركا نروحو نديرو ال coin. شوفوا ال coin كيفاه نديرو. نعاودو نجيبو هذاك ال soutège. شوفوا، دقيقة نحي. voilà، جيبو هذاك ال soutège عفوا، تطويوه. شوفوا كيفاش تطوه V هكذا. شوفوا كيفاه، هاوليك هنايا تروحو تطويوه، هاوليك باش يجيكم un coin. voilà، كيما تاع طراشن هكذا يجيكم un coin، وتروحو تخيطوه بالماشينه. voilà، دركا ال bras، bon، طلعوا هذاك، طلعوا الرجلين، voilà، تاع الماشينه، وخلوا ال bras هكذاك وتبداو. bon، هنايا شوفوا كيفاش خرج لي، الله يبارك. bon، بعد ما خيطتوه شوفوا كيفاش جا. تروحوا تلحوا الخيوط، تلحوا كامل الخيوط. هاوليك شوفوا كيفاش خرج. جيبوا une pâte، زعما قماش هكا تاع الكتان، روحوا جوزوا قماش الكتان فوق هذاك، فوق ال soutège، وحدوه كامل باش يجي شباب. bon، جبت لكم سنيوه هكذا. جيبوا سنيوه زعما فيها service تاع لاتاي، قهوة كحلة، كيما تحبوا. انا جبت لكم باش تشوفوا. voilà، وديروا نفس الشيء. شوفوا كيفاش خرج، ما شاء الله. انايا نبيعو، سمعوا مليح، انا نبيعو حتى ل95,000 الواحد. حنا في شوبي وان، في الحوانت شحال يبيعوهم؟ 120، 150,000. oui، والله غير شتو بعينيا، انا خدمت له يبيعوا 120، 150 هكذا. نتوما انا السلعة كي زعما نقولوا السلعة طاحت لك 40، انت بيعيه 80,000، طاحت لك 50 بيعيه 100 هكذا. انت على حسب واش طاح لك دراهم. انا قلت لكم الحساب، قلت لكم الحساب، نتوما تحسبوا على حساب السلعة تاعكم، ضربوها في زوج تعرفوا شحال السومه، فهمتوا؟ voilà، هكذا ويجيكم واقف، même كي تحطوه فوق الطابله هكا يجيكم واقف، يجيكم نظيف. وفي الليل في السهرة تاع رمضان، ان شاء الله نصوموه بصحة ولا هنا، خبوه طرو هكذا، كل ليل تغطي هكا زلابيه، البقلاوه والدنيا، حاجة معسله. وكي يجيك ضيف ولا انت وراجلك، الزوج تاعك الكريم، ربي يحفظه لنا ويخليه تاج فوق راسنا، نقعدو كل حاجة حطها. وهذا هذاك المدور، شوفوا كيف خيطو. bon، شوفوا هذا كيفاش نخيطو مدور. bon، هاوليك هذا نص متر deuxième، نروحو نوجدوها باش ما يجيكمش فيديو طويل. هاولي كيفاش جا، درت له دونتيل صاير داير ودرت له العقاش هكذا شبحته. voilà، هذا يتباع من 95,000 حتى ل120، 150,000. انا شفتو بعينيا، فهمتوا؟ نتوما ما تكبروش كرشكم بزاف، راكم مبتدئات هكذا. هذه هي السلعة تاعكم، ديروها، درتوها زعما 43 بيعوا حتى ل 50، لا لا، 43. voilà، هذا هو الموديل. دمتم في رعاية الله، ان شاء الله يكون عجبكم هذا les modèles اللي درت لكم. مع السلامة ودمتم في رعاية الله. ما تنساوش اللايك والاشتراك في القناة.